و vraiment الحاجة اللي كضرني في الخاطر ديالي هي قطع الارزاق. مثلا حنا مثلا ملي كنبغيو نخدموا les collaborations مع الشركات كيكون عندهم واحد الوسيط. هذاك الوسيط مثلا كيكون كيعرف ناس قبل منا مثلا في ال domaine، كيجي كيقول لهم انا مثلا خوله وعلاء، لا هذوك فاعلين مشوهين دايرين، انا ما نديرش، لا ما من انت ولا من انت، وماشي وحده وماشي جوج وماشي ثلاثه، وكيكثر علينا داك الشيء وانا ساكتين وكنتفرجوا. خاصكم تعرفوا حنا كنخدموا les stories، les reels مازال ما كيكتبش. علاش؟ لان الناس بزاف شاده معنا الضد. مثلا غير هادشي اللي شريت l'électroménager، ياما شركات اللي كبارين تبارك الله خدموا مع بزاف ديال les influenceurs، مع العلم انا نستاهل نخدم معاهم ونستاهل ندير لهم اشهار ونستاهل نبارطاجي هذيك الماركه، وانا مع انني انا شريتها والا عجباني، واش فهمتوني؟ ولكن ما يخدموش معايا انا، مع العلم ال reel ديالي واعر، مع العلم les commentaires ديالي واعرين، مع العلم retour ديالي زوين، ولكن.